تستهلكي بزاف بحال الحريره والشباكيه. انا وليت نطير في اش تقولي لهذوك الناس اللي كيقولوا فين ما قلبت كنلقاك؟ لله فضل ونعمه من عند سيدي ربي، بحال الحريره وبحال الشباكيه. عرفتي علاش؟ نعم. لان dommage كل الانتاجات ديالنا ارتبطت كاملة برمضان. حنا كرهنا نخدموا على طول العام، ماشي نخدموا غير في رمضان، ولكن كلها كتخدمها طول العام باش كتعرض في رمضان. هذا هو السبب البسيط اللي خصو يتفهم عند الناس. داكشي علاش ارتبطنا حنا الفنانين كاملين، ارتبطنا برمضان. انا كنمثل، تقدر تلقاني في الاولى، تلقاني في الثانيه، تلقاني في الراديو، تلقاني في المسرح، تلقاني في السينما. هذه خدمتي. علاش انا ما فهمتش علاش كيربطونا باننا ما خصناش نبانوا في التلفازه غير مرة واحده؟ حاجة زوينة الا كان خدمتنا فنان خدام هذه. بزاف وعنده الاعمال، اذا هو واحد الفنان اللي عليه طلب. شنو تقولي للناس اللي كيقول لك بزاف كثرتي بزاف؟ لا خو، انا اللي عاجبني ومخليني مرتاحة هو انني انا راضية على نفسي، على الاعمال اللي كنقدم وعلى دابا المشكل رد الفعل ديال انا راه الجمهور كتعجبني إلى بالتواضع ديالك. ثانيه.